اهلا بيكم وفيديو جديد. معاكم امير اسعد من قناه ديكور ورسم. النهارده هنعمل فكرتين تحفه جدا، لو انت نفذتهم على حوائط كبيره هيكون شكلهم شيك جدا. اول فكره بناخد 30 سنتي، ولو انت بتعمل حائط طبيعي مثلا 3 متر العرض بتضعف المقاسات دي، يعني ال 30 هتخليها 60 وال 15 هتخليها 30. بتحدد الاجزاء حسب طول الحائط اللي عندك. بنجيب دهان بلاستيك نص لامع وبنضيف عليه بني وجملي واسود، بيدينا نفس اللون اللي قدام حضرتك ده. وبنبدأ بعد كده نلزق الجزء اللي احنا عاملينه آخر حاجة تحت، وبعد كده بنبدأ ندهنه بلاستيك نص لامع مائي زي ما حضراتكم شايفين، ودي هتكون أرضية بديل الخشب. بعد كده بنبدأ ناخد الأجزاء بتاعة شرايح الستيل اللي احنا هنركبها، وده ستيل 3 سنتي عرض، بنضيف عليه في الظهر سيليكون عظم تركي، وبعد كده بنبدأ التثبيت. طبعا الشرائح بتقطع بنفس الشكل اللي حضراتكم شايفين، مش بتقطع مظبوطة. بنبدأ نثبتها باللزق لحد ما السيليكون ينشف. طبعا انت ممكن تزود او تقلل حسب مساحة الحائط عندك. زي ما حضراتكم شايفين كده ببدأ ألزق لحد ما بيبدأ ينشف، وبعد كده لما السيليكون بيعضم وينشف بشيل الستيكر وبجيب معجون وببدأ أدفن كل شرايح الستيل. مهم جدا ان انت تدفن الشرايح دي علشان بتكون قوية جدا ومش بتجرح ايد حد لو انت دفنتها، وشكلها بيبقى شيك. فكذا فايدة في اللي انت تمعجن على الشرايح ديت، وشكلها في الاخر بيبقى في منتهى الشياكة. بعد ما سحبت معجون استنيت لما المعجون نشف وبدأت أصنفر المعجون زي ما حضراتكم شايفين. ممكن تدي سكينة أو سكينتين حسب ما تشوف الحائط اتظبط أو لأ. بعد كده بنجيب دهان بلاستيك، طبعا ده بلاستيك مطفي، وبنبدأ ندهن الجزء اللي احنا عملنا فيه معجون. وزي ما حضراتكم شايفين أنا بنزل شوية تحت عشان مكان المعجون يتبطن معانا، ما ينفعش ياخد نص لمعة على كده. ببدأ أدهن الجزء اللي فوق دهان بلاستيك مطفي. بعد ما دهنته بيبدأ ينشف بديله وش تاني زي ما حضراتكم شايفين كده. وبعد كده ببدأ أدي بلاستيك نص لامع في الجزء اللي احنا نزلنا عليه بالمعجون وبحدده تاني، وبدي الجزء كله وش بلاستيك نص لامع. بعد الجفاف ببدأ ألزق الجزء اللي تحت. بجيب مادة الجليز المخصصة للديكور بطيئة الجفاف وبديها شوية اسود وجملي وبني علشان يدينا لون بني غامق زي ما حضراتكم شايفين كده. وبعد ما عملت اللون البني الغامق هبدأ أدهن الجزء اللي تحت عشان أعمل شكل بديل للخشب. أول حاجة بتوزع طبعا مادة الجليز. المادة دي بطيئة الجفاف مش بتنشف بسهولة. بتدهن الجزء اللي انت عايز تدهنه كله زي ما حضراتكم شايفين. وبعد كده بتجيب قماشة خشنة أو الليفة بتاعة المواعين اللي حضرتك شفتها، وبتبدأ تعمل بيها شكل الخشب بالطريقة اللي حضرتك شايفها دي. طبعا عشان نبدأ نكمل عليه دي مرحلة أولى. وزي ما حضراتكم شايفين بعد كده بجيب القطيفة الخام وببدأ ألونها، بديها نقطة أسود ونقطة جملي علشان يدينا اللون اللي احنا محتاجينه. أبدأ أبطن اللون اللي احنا عملناه. طبعا الأرضية بتكون يعني نفس لون القطيفة، او لو انت هتعملها افتح درجة او اغمق درجة يعني مفيش مشكلة، بس تبقى قريبة من لون القطيفة اللي انت هتعملها. بعد ما اديت وش هبدأ ارمي الخامة بتاعة القطيفة. طبعا لو اللون ما اتظبطش معاك في البطانة فانت زي ما حضرتك شفت كده انت عايزه على بيش شوية، بعد كده بتظبطه قبل ما بتدي القطيفة اللي انت هتشتغل بالمالك عليها. ببدأ ارمي قطيفة خام، وبعد كده ببدأ أعمل شكل التأثير بالمالك البلاستيك زي ما حضراتكم شايفين. وطبعا كل ما بتشتغل بالمالك أكتر كل ما شكل التأثير بيوضح معاك أكتر، وكل ما بتصغر تقطيعات القطيفة بتكون شكلها أفضل. زي ما حضرتك شايف معايا قطعة قماشة أو سفنجة ببدأ
اشيل كل الزيادات اللي في المالك، وبعد كده ببدأ اصغر النقشة بتاعة القطيفة زي ما حضراتكم شايفين. بعد ما خلصت بقى وببدأ اعمل شكل بديل خشب، بجيب لزقة 2 سنتي، وكل 2 سنتي بحط لزقة زي ما حضرتك شايف كده. بجيب قطعة قماشة وبضغط على كل اللزق اللي عندي، بحيث اللي هو لما اجي ارش ما يضايقنيش. هنا بقى بجيب الدوكو الاسود، دهان الدوكو دهان السيارات، وببدأ ارش جنب اللزق على طول زي ما حضرتك شايف. طبعا انا برش جنب اللزق يمين وشمال، بحيث ان انا اعمل تظليل، وشلت جزء من اللزق عشان تشوف هيبقى شكله عامل ازاي قدام حضراتكم. هنا بقى ببدأ زي ما حضرتك شايف كده يبدأ يدينا شكل بديل الخشب. هنا ببدأ أرش كل الجزء بالدهان الدوكو زي ما حضرتك شايف كده، بترش رشة خفيفة على الجزء المكشوف لحد ما بيدي لون أغمق. بشيل كل الستيكر هنا عندي زي ما حضرتك شايف كده. بعد كده بجيب قلم فلوماستر اسود، وببدأ امشي على الخطوط تاني. طبعا الستيل بيوضح لي الخطوط ماشية ازاي. وبعد كده ببدأ اعمل شكل من فوق زي ما حضرتك شايف كده بالقلم، وطبعا كل قلم اسود في الماستر مش بيطلع، ودي تبقى حاجة اكيد انت تعملها، اللي انت تعمل يعني الخطوط دي بقلم ما بيطلعش. ببدأ اشيل الستيكر معايا وبيبدأ الحائط يظهر، وزي ما حضراتكم شايفين كده شكله في منتهى الجمال. ولو انت نفذته على حائط كبير هيبقى زي الصورة اللي قدام حضرتك الصغيرة ديت، وممكن تحط فيه شاشة، الموضوع هيبقى شكله جميل جدا. هنبدأ في الديكور التاني. بنبدأ أول حاجة ناخد المقاسات بتاعة الجنبين، وزي ما حضرتك شايف كده مهم يكون معاك ميزان عشان تظبط الخط. وهنا بقى هنعمل مكان الستيل. طبعا الستيل ده هيكون بارز، طبيعته ليه جنبين كده زي ما حضرتك شايف كده زي علبة، وبنجيب له قطع خشب على قده بالظبط. يعني انت بتجيب الشريحة الستيل دي وبتروح عند نجار يعمل لك عليها قطع خشب وانت واقف كده، الموضوع بيكون بسيط جدا. وبتبدأ تسمر في الحيطة، وبتجيب اللزق السريع السبراي او السيليكون العظم التركي، وبتبدأ تثبت الشريحة اللي معاك. طبعا اي لزقة يمسك لان هي بتبقى يعني داخلة ضغط، فانت بتديها اللزق السريع دوت السبراي، او بتديها سيليكون عظم تركي وبتبدأ تثبتها. بعد كده بنجيب دهان البلاستيك النص لامع، وهنعمل شكل بديل خشب. اي شكل بديل خشب لازم تعمله بدهان نص لامع بلاستيك عشان يقدر مادة الجليس تمشي عليه وياخد ويدي ويظهر لك شكل الخشب كويس. بنعمل لون اللي هو البرتقاني دوت زي ما حضراتكم شايفين، وبنبدأ ندهن الجزئين اللي معانا. طبعا بتديهم وش تقيل، يعني مش لازم تديهم وشين، لو اديتهم وش تقيل خلاص مفيش مشكلة، اهم حاجة ما يكونش كاشف. بعد ما بندهن الجنبين بنجيب ذهبي مائي، وطبعا كل ما الدهب المائي يكون جودة عالية او عيار بيكون افضل. انا شغال بميدو وده متوسط، يعني انت لو جبت جوتن هيكون افضل من كده كمان. ببدأ اوزع بشكل عشوائي زي ما حضرتك شايف كده، مش بسيب جزء كبير يكون فاضي. وببدأ اعيد على الذهبي تاني. هنا بجيب مادة الجليز اللي هي اتفقنا اللي هي بطيئة الجفاف اللي هي مخصصة للديكور، وبعملها لون بني زي ما حضرتك شايف كده. وببدأ أدهن بيها الجزء اللي احنا عملناه بلاستيك نص لامع لأرضية بديل الخشب. وبجيب بعد كده بعد ما بدهن الجزئين بتجيب بقى يعني اللي هي السفنجة بتاعة المواعين أو قماشة تكون خشنة بس ما تكونش ناعمة عشان تديلك شكل الخطوط زي ما حضرتك شايف كده. ببدأ أمشي بالسفنجة بتاعة المواعين الخشنة دي، أو سلك مواعين عادي على فكرة هيديك شكل بديل خشب.
او شكل الخشب زي ما حضرتك شايف كده. بعد كده بجيب معجون ديكور او بتعمل بيه ديكورات، او معجون حوائط عادي، مفيش مشكلة. بديله لون اسود وبعمله لون رصاصي، وببدأ اوزعه على المالك. وبعد كده ببدأ على كل الحروف بتاعة الذهبي بوزع المعجون بالطريقة اللي حضرتك شايفها، ما بسيبش جزء كبير ما فيهوش معجون. مهم جدا اللي انت توزع، ومهم اللي انت على حروف المعجون حروف الذهبي تكون كلها اجزاء معجون، عشان لما اجي اساوي كده بالطريقة اللي حضرتك شايفها، لو لقيت جزء طبعا فاضي شوية بتجيب معجون وتعمله زي ما حضرتك شايف كده. ببدأ بالمالك اشيل كل الزيادات واساوي الحائط، اساوي المعجون ببعضه. طبعا المعجون ده يفضل اللي انت بتديله وش سيلر او ورنيش مائي حماية. بعد الجفاف بقى وبعد ما الجليز نشف اللي هو شكل بديل الخشب، بجيب لزق 2 سنتي وببدأ كل 2 سنتي احط لزقة يمين وشمال زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا الديكور ده لو على حائط كبير هيبقى شكله في منتهى الجمال. هنا بقى بجيب الدوكو الاسود دهان السيارات وببدأ ارش يمين وشمال، وانا هحاول اوضح لك على قد ما اقدر اللي انت بترش يمين وشمال الجزء المكشوف عشان تدي ظل خفيف منور في وسط الشريحة. زي ما حضراتكم شايفين ببدأ باللون الاسود ارش يمين وشمال، اللي انا اعمل تظليل غامق عشان لما اجي اشيل اللزق اللي انا حاطه ال2 سنتي يدينا شكل بديل الخشب. وهنا برجع لو في حاجة منورة ببدأ اظللها تاني، والجزء التاني برشه بنفس الطريقة اللي هو بغبر او برش رش خفيف كده على الاجزاء المكشوفة، بحيث اللي هو لما اجي اشيل اللزق يبقى في فرق بينه وبين الجزء اللي هو عليه اللزق. بعد كده ببدأ أشيل كل الستيكر وبيدينا شكل بديل خشب زي ما حضراتكم شايفين كده. وببدأ أشيل الستيل. طبعا الستيل ده ليه جنبين كده شكله بارز، بيبقى شكله أفضل من الستيل الخفيف اللي هو بيتلزق مباشرة على الحائط. ده بيدي شكل فخامة شوية، ومع التاتشات الذهبي بيكون شكله ممتاز جدا زي ما حضراتكم شايفين كده. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتقول لنا رأيك في الكومنتات. لو انت مش مشترك معانا في القناة اشترك وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. اشوف حضراتكم على خير في الفيديو القادم ان شاء الله.